السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا صديقتي الغاليات، إن شاء الله دائما في تمام الصحة والعافية. اليوم إن شاء الله بنشارك معكم كيك أكثر من رائع، كيك جديد ديال الليمون اللي كيجي منعش، وإن شاء الله إلا جربتوه غادي يعجبكم. بجوج ديال البيضات، مكونات جد سهلة اقتصادية وفي متناول الجميع، والنتيجة إن شاء الله أكثر من رائعة. فغادي نبداو إن شاء الله في التحضير ديال الكيك ديالنا اللي كيما كتلاحظوا كيجي هشيش بزاف وخفيف. فاول حاجه غادي ناخذ واحد المقله، غادي ندير فيها نص كاس ديال السكر، نص كاس ديال الماء، غادي نشعل عليهم غير تبدا تغلى. غادي ناخذ واحد الليمونه اللي قطعتها هكا شرائح مدورين، غادي نخليها تعسل. فضروري نعسلو هاد الليمون لاننا غادي نستعملوه بالقشر ديالو، فضروري نعسلوه من الجهات بجوج باش كيتعسل لينا ديك القشره وكتجي في الماكله ديالها زوينين، كيجي داك القشره معسله ولذيذه بزاف. فغادي نعسلها مزيان من الجهات بجوج، نبقى نقلبها حتى تعسل. من بعد ما غادي تعسل لينا الليمون، غادي ندوزو غادي ناخدو جوج ديال البيضات اللي غادي يكونوا بالحراره ديال المطبخ. غادي ناخد كاس لارب ديال السكر سنيده، معلقه كبيره ديال القشور ديال الليمون، قبيصه ديال الملح، وغادي نخلط الكل جيدا حتى يمتزج داك المزيج كامل، وحتى داك القشور ديال الليمون كيطلق ديك النكهه ديالو مزيان في هذا الخليط. فضروري اننا نخلطو مزيان. من بعد غادي نضيف نص كاس ديال الزيت، ففي كل اضافه غادي نبقى نحرك مزيان باش داك الليمون كيطلق النسمه ديالو حتى السكر سنيده كيذوب لينا. هنا غادي ناخذ كاس ديال الماء، كيف يمكن لكم ديروا كاس ديال الحليب، ما كانش متوفر عندي وعوضته بكاس د الماء، فالنتيجه راه كتجي هي كتجي رائعه. انا ضفت كاس ديال الدقيق الاول، وغادي نضيف الكاس الثاني غير النصف ديالو، نخلي النصف الاخر حتى تنخلط الخليط ديالي. هنا درت جوج ديال الخمارات من فئه 8 غرام، ما يعادل 16 غرام. فالحجم ديال البيض ونوعيه الدقيق دائما كنحاولوا اننا ما نضيفوش الدقيق دفعه واحده حتى تنتاكدوا، لان بعض المرات البيض كيكون صغير ما ياخذليناش نفس الكميه ديال الدقيق اللي مولفين كنديرو. فهنا كما لاحظتوا الخليط مازال خفيف، غادي نزيد داك نصف كاس ديال الدقيق اللي خليت جانبا، ودائما ندوزو هكا نصفيوه باش كيجي الكيك ديالنا خفيف. ودابا الخليط ديالنا كيجي على هذا الشكل كما كتلاحظوا، تيكون جاهز. تنكتبوا رقم 8 كتبقى لينا واضحه. هنا الليمون ديالنا تعسل، غادي ناخذ المول اللي دهنته بالزبده وفرشت له في القاعده ديالو الورق ديال الطهي. غادي ناخذ داك الليمون وغادي نوزعو من فوق داك الورق ديال الطهي، فضروري نفرشوه باش الليمون ديالنا ما يلتصقش. فكما لاحظتوا راه معسل حتى القشره ديالو معسله وكتجي لذيذه بزاف. فكنقلبوا بلاصه اللي كثيره فيها القشر كنخليوها لداخل باش كيجي المنظر ديال الليمون. فاش نقلبوا الكيك كيجي رائع. هاد العسيله ديال الليمون اللي بقات لينا غادي نحتفظوا بها، مازال غادي نستعملوها. انا غادي نضيف واحد نصف ملعقه صغيره ديال الخل، وغادي نعاود نخلط ونفرغ الخليط ديالي من فوق داك الليمون. فهاد الاثناء الفران كيكون مشعل على 180 درجه، كنشعلوا له غير لتحت حتى تدوز واحد نصف ساعه، وكنشعلوا عليه من الفوق وكنطفيوه لتحت باش كيتحمر لينا من الوجه ديالو. كيكه اللي جيت سهله ولذيذه في نفس الوقت، ان شاء الله الا جربتوها غادي تعجبكم. الكيك ديالنا من بعد ما خرج من الفران كيخرج هشيش بزاف لواحد الدرجه ما تصوروش، كيجي خفيف. كنحيد له داك الورق ديال الطبخ، داك الليمون ديالنا كيزيد كيتعسل في الفران.
هنا داك العسيله اللي بقات ليا في المقله زدت لها واحد 2 معالق ديال الماء وشعلت عليها باش كتخفف على هذا الشكل هذا، وكندهنوا غير واحد شي شويه هذا الليمون هذا باش كتبان فيه ديك اللمعه. وايضا الكيك، فالكيك ديالنا الصراحه ما كيحتاجش للسقيان لانه خفيف بزاف بزاف، فكما لاحظتم ما كنسقيش وانما غير كندهن الوجه ديالو. من بعد غادي ناخذ هنا الكوك كما كتلاحظوا معايا، فانا حاولت انني نزينه غير بالكوك، اعطاه واحد المنظر اللي جد رائع، فالتزيين اللي جد بسيط وكيعطينا واحد المنظر رائع للكيك ديالنا. فغادي ندور الكوك كما كتلاحظوا على الجناب على الدائره ديال الليمون، من بعد ما غادي نسالي من الكوك غادي نزين الوسط ديال هذا الكيك هذا بالشوكولا فيرميسيل كما كتلاحظوا معايا، كتزيد كتعطينا واحد المنظر زويون للكيك ديالنا. كنتمنى صديقاتي ان شاء الله انكم تجربوها وان شاء الله تعجبكم، وكنتمنى انكم تخليو لي التعليق ديالكم اللي كنفرح بها بزاف، وكنشكر اي واحد كياخذ من وقته وكيخلي لي تعليق. كنشكركم جزيل الشكر. دمتم بخير، الى فيديو قادم ان شاء الله. دمتم بخير.